في يوم من الأيام سمع المسيح إن لعازر عيان. قال: المرض ده مش هيموت لعازر، بس هيتمجد ربنا بيه وابنه كمان. قرر المسيح إنه يتأخر كام يوم قبل ما يروح للعازر. بعد ما عدوا يومين قال المسيح لتلاميذه: يلا بينا، حبيبنا لعازر نايم ولازم أروح أصحيه. افتكر التلاميذ إن لعازر كان نايم، لكن المسيح قال لهم بصراحة: لعازر مات، وأنا مبسوط علشان ما كنتش معاه، وده هيقوي إيمانكم. لما وصل المسيح للقرية لقى لعازر اتدفن بقاله 4 أيام، والبيت كان مليان بناس جم يعزوا. لما سمعت مرسى إن المسيح وصل راحت تشوفه وقالت له: يا معلم، لو كنت هنا ما كانش أخويا مات، وأنا متأكدة من إن ربنا بيستجيب للي بتطلبه. جاوبها المسيح وقال لها: أخوك هيقوم. فقالت له مرسى: أنا عارفة إنه هيقوم يوم القيامة. فقال لها المسيح: أنا هو القيامة والحياة، كل اللي يؤمن بيا حتى لو مات هيعيش ومش هيموت أبداً. هل بتصدقي الكلام ده؟ قالت له: أيوة، أنا بصدق، ومؤمنة كمان إنك المسيح ابن ربنا اللي جه للعالم ده. رجعت مرسى للبيت وهمست لمريم بإن المسيح هنا وبينادلها. خرجت مريم تجري، وكل اللي شافها افتكر إنها رايحة للقبر، فمشي وراها. رمت نفسها عند رجل المسيح وقالت له نفس الكلام اللي قالته له مرسى لما شافته أول مرة. لما المسيح شاف مريم بتعيط والناس التانية كمان بتعيط حس بالحزن وعيط، فسأل عن المكان اللي اتدفن فيه لعازر. راح المسيح لقبر لعازر اللي كان عبارة عن كهف ومقفول بحجر كبير قدامه. ولما طلب منهم المسيح إنهم يشيلوا الحجر قالت له مرسى: ده عفن علشان فات عليه 4 أيام، ريحته بقت نتنة دلوقتي. جاوبها المسيح: أنا مش قلتلك لو أمنتي هتشوفي اللي ربنا يقدر يعمله ويتمجد؟ بعد ما شالوا الحجر رفع المسيح راسه وقال: يا بابا، شكرا ليك لأنك سمعتني، وأنا عارف إنك بتسمعني دايما، بس أنا بقول كده علشان الناس اللي حواليا، علشان يؤمنوا إنك أنت اللي بعتني. نادى المسيح بصوت عالي: لعازر اخرج. فخرج لعازر الميت ملفوف كله من راسه لرجليه. بص المسيح للناس وقال لهم: فكوا الكفن وخلوه يمشي. في نفس اليوم آمنوا كتير من الناس بيه وحطوا ثقتهم فيه. لما سمع المسيح إن لعازر كان عيان، ليه قرر إنه يستنى يومين قبل ما يروح له؟ قال المسيح: أنا هو القيامة والحياة، كل اللي هيؤمن بيا حتى لو مات هيعيش، فاللي هيؤمن بيا مش هيموت أبداً. حسب اللي أعلنه المسيح، مين هو الوحيد القادر على إنه يحيي الأموات؟ أعلن المسيح إنه هو القيامة وقوم لعازر من الموت للحياة. إزاي وضح الإعلان والمعجزة للتلاميذ والناس مين هو المسيح؟
في المعجزة وعد. إيه هو الوعد؟ والوعد اتعمل لمين؟